بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل إن شاء الله في حلقة اليوم عن مصطلح الصحة الجنسية والإنجابية اللي بدأناه في الحلقات السابقة، وهذا المصطلح خطير جدا جدا، من أخطر المصطلحات اللي حاولوا يمرروه في مؤتمر القاهرة للسكان اللي عقد سنة 1994. 1994 اتعمل مؤتمر في القاهرة. عملوا مين اللي عمله؟ صندوق السكان في الأمم المتحدة. ليه؟ علشان يبقى مر من دولة مصر، من مدينة القاهرة عاصمة الأزهر الشريف، وثيقة تبيح الإجهاض، تبيح الشذوذ، تبيح كل الفواحش. وفي هذا المؤتمر تم فعلا طرح هذه الأجندة وتصدى لها الأزهر، وكان حتى هؤلاء القوم عايزين يعملوا مسيرة في الشارع، والأمن في ذلك الوقت في سنة 94 أنذرهم وقال لهم أنا يعني مش مسؤول عن أمنكم، لو نزلتوا عملتوا مسيرة في الشارع ممكن الناس تضربكم، ممكن أي حاجة، أنا مش مسؤول عن اللي هيحصل، فخافوا وتراجعوا. لكن عرضوا ما لديهم في أروقة المؤتمر وطرحوا ما لديهم، وكان مما لديهم قضية الثقافة الجنسية وقضية خدمات الصحة الجنسية والإنجابية. وهوجموا طبعا بالعلماء الدين الإسلامي والمسيحي، الشيوخ والقساوسة، هاجموا بشدة جدا الموضوع ده، وشبه ان هو حجم بشكل كبير في مؤتمر القاهرة. حتى ان بعد كده احنا اتكلمنا مرة فاتت على الشعار الكبير اللي بيترفع دلوقتي لتمرير نفس الأجندة، وهي شعار ايه؟ الحماية من الإيدز، الحماية من الإيدز. حتى انه عقد مؤتمر في مصر برضو، بس بعدها بسنة 2004، يعني من 94 ل 2004، بعد 20 سنة. هذا المؤتمر بعد 10 سنين هذا المؤتمر رفع شعار القادة الدينيين والإيدز، وجابوا العلماء وجابوا الشخصيات الكبيرة اللي لها اعتبارها في المجتمع، وخلوهم حضروا وما سجلوش الكلام، لكن سجلوا الصور، حضور الناس في هذا المؤتمر. وخرج بيان هنتكلم عنه فيما بعد. الشاهد يعني انه احدى الصحفيات في جريدة عالمية كتبت كده، ان هذا البيان وهذا المؤتمر اللي هو القادة الديني والإيدز نجح فيما لم ينجح فيه مؤتمر القاهرة للسكان. بمعنى ان مؤتمر القاهرة للسكان كان عايز يمرر قضية خدمات الصحة الجنسية والإنجابية والإجهاض والحاجات دي، لكن شبه فشل على الأقل على مستوى مصر والدول الإسلامية. لكن بعد كده لما طلعوا البيان في المؤتمر اللي اتعمل في 2004 استخدموا فيه، مرروا فيه كل اللي هم عايزينه، بس في إطار إسلامي، في إطار إسلامي. هنبقى نعرض في مرة من المرات، حلقة من الحلقات، هنعرض هذا البيان ونحلله مع بعض ونشوف كيف تم تمرير هذه الأجندة اللي خلى الصحفية دي تقول إن هذا البيان نجح فيما لم ينجح في مؤتمر القاهرة للسكان. وبدأ يعني في طرق متنوعة للإجهاض، يعني حتى إن بيتباروا الأطباء في اختراع وسائل مختلفة علشان الأم تتخلص من تقتل الجنين. أحد الأطباء يعني اخترع طريقة أنه هو يحقن حقنة في قلب الطفل وهو لسه في بطن الأم، ويموت الطفل ويجهض، وبعد 3 أيام تحصل الولادة كأنها ولادة طبيعية، وكأن ده الطفل اتولد ميت. دي من الوسائل. وفي طريقة تانية، يروح الطفل يقطع الطبيب أو الجزار، يعني ده لا يمكن نطلق عليه طبيب أبدا، يعني الجزار يقطع الحبل الشوكي هنا عند الطفل ويموت، وبعدين يولد الأم ويتولد الطفل ميت. طيب بيعملوا كده ليه؟ طيب لأن في الدول الغربية الإجهاض مباح، لكن قتل الطفل غير مباح، حتى لو الفرق 5 دقايق.
يعني لو الطفل جزء منه لسه مازال في الرحم ما نزلش، ده مباح ان هو يقتل، بيسموه يعني من حقوق الانسان عندهم ان هو يجهض. لكن لو اتولد الطفل خرج تماما واصبح طفل، لو حد لمسه بس يعاقب. فده ازدواجيه في المعايير يعني بين لديهم. ويعني اثيرت قضيه كبيره جدا، الام ازاي في ام كانت تولد وتموت اولادها، فجريمه طبعا بشعه جدا ما حدش يقبلها ابدا. بس قاموا الدنيا وقعدوها على الام اللي بتولد اولادها وتقتلهم وتدفنهم مش عارف فين وبتاع، ومجرمه وقاتله. اما لو هي قبل ان يولد الطفل ولو ب10 دقائق سمحت للطبيب انه يقتل هذا الطفل، ده عادي جدا، حقوق انسان. ده بيورينا الازدواجيه في المعايير، وان احنا ما ناخدش كل ما ياتينا على انه الغرب بيراعي حقوق الانسان. هو بيظهر نفسه ان هو بيراعي حقوق الانسان، لكن في حقيقه الامر زي ما قلنا ده اهدار لحقوق الانسان. وزي ما شايفين في الصوره، بيروحوا فين بقى الاجنه اللي بيجهدوهم دول؟ بيترموا في سله المهملات. في سله المهملات دي حصيله نصف يوم في إحدى مستشفيات التي تجري عملية الإجهاض. الطفل مقتول ومرمي 1 2 3 4 5 6، حوالي 6 أطفال موجودين في سلة المهملات. هي دي حقوق الإنسان، المنظومة اللي بيتغنى بيها الغرب، اللي هي دي. طبعا لما بيجي يتناول القضايا دي عندنا في بلادنا احنا بقى، المدخل هو إجهاض المغتصبة. يعني ابتدي يطرح فكرة الاغتصاب ويسوق الأول فكرة الاغتصاب. وحتى في مؤتمر حضرته في إحدى المحافظات يعني في مصر عن الأمومة الآمنة، وده مصطلح اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت، كان بيحاول يسوق فكرة الاغتصاب، اغتصاب الفتاة المراهقة. فكان بيقول إيه؟ إنه قبل سن 18 لو في علاقة، ده في مصر دولة إسلامية، واللي كانوا بيتكلموا دول أساتذة في كلية الحقوق، بيقول لو العلاقة تمت حتى لو برضا البنت، حتى لو برضا الطرفين يعني، ولكن قبل سن 18، ده لازم يسمى ايه؟ اغتصاب. لازم يسمى اغتصاب. وبعدين في نفس المؤتمر قالوا ايه؟ قالوا طلع واحد بيتكلم وهو يعني له مكانة، يعني معاه طب، معاه العلوم الشرعية والعلوم القانونية، متخصص في الشريعة والقانون. فطلع في هذا المؤتمر وانا شاهد عليه بيتكلم بيقول ايه؟ الاجهاض حرام طبعا، ولا تقر ولا تجيز الشريعة، ولكن يجوز اجهاض المغتصبة. يجوز اجهاض المغتصبة. وخد ورقه في هذا المؤتمر، كان غريب الشكل يعني، واقف كده وبيتكلم، راجل كبير يعني، خلص الجملة يجوز إجهاض المغتصبة، قبل أن ينتبه الناس ويبدأوا إن هم يعني يقولوا أنت بتقول إيه، لموا أوراقه وطلع بره القاعة بسرعة. فطبعا هي منظومة، يعني المؤتمر كان بيطرح منظومة معينة تحت شعار الأمومة الآمنة، إن العلاقة الجنسية قبل سن 18 سنة اللي هي أصلا ممنوع يتزوجوا، فهي علاقة زنا طبعا، هي اغتصاب، وتعامل الفتاة إنها مغتصبة وليست زانية. وبعدين يجوز الإجهاض، يجوز الإجهاض. فده مؤتمر عالمي، كان في ناس من أماكن مختلفة، كان بالتعاون ما بين كلية الحقوق وجمعية ما بتعملش حاجة هذه الجمعية من أنشطة إلا مؤتمر كل سنة. يعني تخيلوا جمعية مؤسسة فقط علشان تعمل مؤتمر كل سنة، بتاخد تمويل وتعمل هذا المؤتمر. هو ده النشاط اللي هم بيعملوه. سألنا ساعتها ايه الجمعية، نشاطاتها ايه، بنتعرف عليهم، فكان ده الرد ان احنا بنعمل مؤتمر بس. فالفكرة ازاي هيدخل عندنا في بلادنا بموضوع الإجهاض؟ هيبدأ الأول إجهاض المغتصبة وبرامج، وبعضنا يمكن شاف هذه البرامج تلفزيونية، يجيبوا حد بيقولوا عليه عالم وحد بيقولوا عليه عالمة ويقعدوهم، والمحاور يحاورهم على موضوع إجهاض المغتصبة، وفي الآخر سؤال واضح وصريح: هل يجوز إجهاض المغتصبة؟
فتضطر اللي هي السيدة اللي قاعدة تقول ايه يجوز، يجوز، بس تثبت انها ايه، انها مغتصبة. يعني كلام الحقيقة هو طبعا في بلادنا بيدخل المدخل ده لان القضية مرفوضة تماما شرعا ومجتمعيا واخلاقيا، فلازم يحاول يلتف ويدخل مدخل معين يقبله الناس، قضية الاغتصاب. فطبعا هي خطيرة جدا، الأمر ده خطير جدا، و يعني تم إدماجه داخل بدأ يبقى فيه تناول لهذا الأمر، وبدأ يبقى فيه تداول لقضية الاغتصاب والمغتصبة وهناخد فيما بعد إن حتى مصطلح الاغتصاب ده بدأ يسحبه على مش بس اللي هو عايز يعتبر الفتاة في هذا السن، لا ده بدأ يسحبه كمان على العلاقة بين الزوجين. يعني احنا عايزين ناخد بالنا كيف يتم التعامل في الاتفاقيات الدولية بين الحلال والحرام. الحلال اللي هو الزواج بيعقدوه جدا، والعلاقة بين الزوجين يعني بيحاول يعقدها جدا ويخليها تاخد طابع ان ده اغتصاب زوجي. يعني معلش الكلمة غريبة، لكن الكلمة دي بدأت يتم تداولها، والناس كتير كتبت عنها، والناس كتير مش فاهمة ايه الاغتصاب الزوجي وايه الكلام ده. هنتكلم عن الكلام ده بالتفصيل، كيف ولد في الاتفاقيات الدولية وكيف يتم تسويقه وتصعيده. ده في الحلال بيتكلم على الزواج الشرعي، لكن لما يتكلم على والعياذ بالله العلاقات المحرمة، رعاية المراهقات الحوامل والأمومة الآمنة ورفع الوصمة عن المراهقة الحامل وحرية الاختيار، واخدين بالنا لما يجي يتكلم على العلاقات المحرمة بيديها كل الصفات وكل الاحترامات وكل الحماية وحقوق إنسان. فواضح جدا الخطين. كل ما هنتكلم بتفاصيل أكتر كل ما هتتضح الصورة أمامنا بشكل أكبر، ولينا دور، ما يبقاش دورنا فقط مستمعين، لا لازم نكون إيجابيين بشكل أكتر، نتدخل لحماية أسرنا وحماية بناتنا وأولادنا من هذه الهجمة الشرسة اللي بتستهدف القضاء على الأسرة والأخلاق. شكرا لكم، ونقبل إن شاء الله في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.